واخيرا انتهاء المباراة بفوز المنتخب الوطني المغربي امام منتخب هايتي ب4-2 الاخوان. واخيرا سالات هذه المباراة هذه، واخيرا انتصرنا، واخيرا. ولكن هناك اخطاء دفاعيه. دياز، ابراهيم دياز في هذه المباراة ما دار حتى شي حاجه، ما درتي والو. البيت الثاني جا منك انت وبسببك انت، ما كتقاتلش نهائيا في هذا المونديال. لاش جيت؟ لاش جاي؟ لاش جاي اخويا دياز؟ لاش جاي؟ غادي واقف، ما باغي تحرك، ما باغي ترجع، مالك اخويا؟ بسببك جا البيت الثاني. هذه الاولى. البيت الاول جا من جيت انس صلاح الدين، لا علاقة له بمزراوي. مزراوي هو احسن واحد في ديك البلاصه. سالينا سالينا الاخوان في هذه المباراه، بانوا لينا بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج. عيسى ديوب ما يمكنش يتعوض داك السيد. شوف، كاينين شي لعابه ما يمكنش تعوضهم يا اخي. مباراة قتاليه. اشرف حكيمي احسن اداء دارو حاليا هو اشرف حكيمي، احسن اداء دارو في المونديال بالنسبة ليا في هذا المونديال ديال 2026، في ثلاثة المباريات احسن اداء هو ديال هذه المباراة هذه. مباراة رجوليه يا اخي، مباراة رجوليه، خصوصا انه كان باغي يماركي بالتعادل باي طريقه وجابوا صحه، جابوا صحه. اشرف حكيمي ترفع لك القبعه، الصيباري وبلال خنوس، هاد ثلاثة اللاعبين ارفع لهم القبعه، داروا مباراة رجوليه. سالينا. ايوب الكعبي لا مكان له، ايوب الكعبي لا مكان له، ما درتي والو. سفيان رحيمي احسن منه بمراحل. سفيان رحيمي اليوم انا ضهشرني، سفيان رحيمي دار اداء خرافي، assist وهدف، assist وهدف، قناص. سفيان رحيمي داخل بواحد العزيمه، بواحد جرينتا، راه ما يمكنش الاخوان، باغي الرسمية ديالو داك السيد وغادي ياخذ الرسمية ديالو. سالينا. اليوم الاداء اللي دارو سفيان رحيمي اداء خرافي، اداء جيد. ابراهيم دياز كما قلنا والو والو خويا والو، الله يحفظك. يا طرا لك شي مشكل ولا شي حاجة خويا سير تعالج، راه ما يمكنش اصاحبي، راه ما يمكنش، راه كتخرج على المنتخب، راه كتخرج على فرقه على قده، راه كتهز بنادم اخويا ابراهيم، راه ما يمكنش، راه بزاف اصاحبي. درتي الزوين في Coupe d'Afrique، خرجتي علينا في النهاية ديال Coupe d'Afrique، ما راك داير سوابق معانا حنا كجمهور. وبين قوسين كلشي كان حاقر هذا المنتخب، وانا قلت لكم في الفيديو السابق هايتي ما كتحقرش، راه المنتخب تا هو عنده ما يقول. راه لولا الجرينتا اللي كانت عند اللعابه اقسم برب الكعبة كنا غنكونوا باقيين خاسرين. هذه غير للمعلومة. والمعلومه الاضافية اللي بغيت نقولها لكم عاوتاني في هذا الفيديو، انه لولا اشرف حكيمي كنا غنكونوا خاسرين. وباش تقول لكم راه المنتخب المغربي فاش كيكون خاسر راه صعيب يرجع. راه اليوم راه دار استثناء، هاد المباراة راه استثنائية، راه غتبقى مخلده. راه هايتي اليوم لعبات علينا، المنتخب اللي كنا حاغرينو لعب علينا بالرجوله في الميطه الاولى، ولكن الحمد لله قلبنا عليه الطاولة. فهادشي اللي كيعطيو الاراء ديالكم، وتبارك الله عليكم.